يقول سلطان المحدثين الملا علي قاري حنفي رحمه الله تعالى: الحديث وهو في اللغة ضد القديم. الأمر مذهبي وأمر اجتهادي، وثاني الأمر هو اعتقادي. الاختلاف بين الصواب والخطأ هو اختلاف اجتهادي في الاجتهادات في المذاهب ليس في العقائد. الاختلاف في العقائد هو اختلاف حق وباطل، واختلاف المذاهب هو اختلاف حق وصواب. يعني إذا كان المحدث ويقول هذا حديث صحيح، هذا أمر اجتهادي للحق، للمجتهد آخر هو يختلف، لأن هذا أمر اجتهادي. يعني هنا اختلافان، واحد اختلاف اجتهادي وواحد اختلاف اعتقادي. اختلاف اجتهادي هذا في المذاهب والفروع، وفيه واحد حق والآخر خطأ ليس باطل. ولكن الاختلاف اختلاف اعتقادي، الحق واحد والبقية ليس الحق بل هو باطل. ويقول القاضي ثناء الله بانی بتی رحمه الله تعالى: المجتهد يخطئ ويصيب. لما كان الحكم على الأحاديث المباركة أمر مجتهد فيه، وقد يقع الخلاف بين الأئمة في المسائل الاجتهادية، كان من الممكن أن يقع الحديث صحيحا لدي بعض المحدثين دون غيرهم. كذلك من الممكن أن يكون بعض الرواة الحديث ثقة لدي محدث دون آخر. فتضعيف حديث عند بعض أئمة الحديث لا يستلزم الضعف عند الجميع، كما أن الجرح عند بعضهم لا يوجب الجرح عند سائر المحدثين.